السلام اخواتي. اليوم ندير لكم كيفية تقليدية، هي الدويده على طريقتي. درت شوية زيت، شوية سمن، نزيدو طرف الدجاج هكذا، نديرو الملح، ما نكثروش خاطر المرقه البيضاء ما تحبش الملح بزاف. نرميو عليها هذه نتاع القرفه، شوية تاع الفلفل، نخليه يتقلى. نخليهم يتقلاو نوليو. كي تقلى لي الدجاج زدت بصله كبيرة هكذا، لها بصله كبيرة، خليها تشرب la sauce لهذيك ال poulet هكذا. بعد نمرقوها بالماء سخون. من الحميصه عندي حميصه طيبة نديرها في الاخر. نروحو دوكا نديرو ال vermicelle. نروح نوجد ال vermicelle ونوليو. هاي la vermicelle تاعي، نستعمل هادي الخشينه عمر بالعمر، مليحة بزاف. طيشت l'emballage معليش سمحوا لي. هاو شوية زيت، ندير لها شوية زيت هكذا. ندير لها هكذا في الزيت شوية تاع الزيت هكذا، ندير لها هنايا. دوكا ما نشمخها ما والو، directement نديرها في الكسكاس ونفورها على هذيك المرقه. دوك نديرها في الكسكاس، نديروها فوق القدرة تفور المرة الاولى ومن بعد نوليو. هاي ال vermicelle تاعي فوار التفواره الاولى. دوك نحيه، نديرو شوية ماء، بعد نزيد نردو يفور المرة الثانية. نفورو المرة الثانية، من بعد المرة الثالثة، ومن بعد نجمرو في المرقه، ومن بعد نقدمو لكم في طبق التقديم. ها هو ال vermicelle تاعي. دوك نديرلو شوية ماء هكذا، نرشو شوية ماء، ما نكثروش sinon يولي كيما la pâte يتعجن لي. نروح له بشوية هكذا برك، شوية بشوية بالماء. نقدر ندير بيدي. شوية برك. نردو الكسكاس، نفورو la deuxième fois ومن بعد نوليو. اخواتي هاي تفورت pour la deuxième fois. donc دوك ندير لها شوية ملح، نملحها شوية برك، نزيد لها دوكا تاني شوية ماء. هكذا شوية بشوية برك، ما ديروش الماء. نشوفوها مازالها شوية، ها مازالها ما طراتش، نزيدو نفوروها la troisième fois ومن بعد نوليو. خواتي هاي الكيفية جاهزة، دويده بالدجاج والحميصه على طريقتي، ان شاء الله تعجبكم. بعد ما فورت المرة الرابعة خليتها تبرد، ومن بعد كي طابت المرقه جمرتها شوية المريقه، من بعد درتها في saladier، سقيتها، هاوليك تشوفوها ما لصقت ما والو. هاوليك جات روعه. ان شاء الله تعجبكم. الى اللقاء الوصفة القادمة ان شاء الله.